السلام عليكم حبايبي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم نتمنى تكونوا بصحه جيده، هذا هو اهم شيء. الفلوق ديال هذا النهار خرجت مع الوالدين ومع اختي ووليداتها. جينا نتساراو شويه هنا في كازا، جينا البحر عين دياب. كنتمشاو، جينا على البحر، كنتمشاو على البحر، ما دخلناش لداخل. ومن بعد غادي نبزو في شي بلاصه نشربو شي حاجه ونتمشوا شويه لحقاش النهار مشيناش. وما نطولش عليكم، شاهدوا حتى الاخر وغادي تشوفوني من بعد اش غندير، واش غنمشيو نتعشاو في شي ريستورون ولا غنمشيو للدار. تابعوا معايا وغادي تشوفوا كيفاش دوزت النهار ديالي مع العائله ديالي طبعا هنا في المغرب في الدار البيضاء. مهم انا ما غنطولش عليكم الهضره بزاف. خليكم مع الفلوق ديال هذا النهار.
Él ha pasado tiempo. Yo no digo nada, tiene casa y no el español. O sea, cuando ha dicho tiene casa, digo, bueno, ¿y qué? A ver. Bueno, pues eso, que al final lo habla además de maravilla e incluso bromea, ¿eh? Que eso ya me parece que es tener un bando de nada, ¿no? Gambas, calamares, pimentes.